جميع واحد عايش في فرنسا يعرف شنو هديه ويكون يسوق وعنده سياره. Donc بداية من 1 افريل 2024 هذه تولي غير ملزمه، وهذا ما نص عليه القانون تاع 2023. وتعرفوا هذه l'attestation تانيك كي يكون عندكم contrôle عند الشرطه، يعني يوقفك الشرطي في فرنسا يقول لك اعطيني وثائق السياره. وثائق السيارة فيهم la carte grise، فيهم contrôle technique، فيهم هذا تانيك اللي هي attestation تاع l'assurance. هذه تانيك ولات غير ملزمه. وعلاش ولات غير ملزمه؟ لأن الشرطة الفرنسية ولات عندها un système غير بالترقيم تاع السيارة تاعك، يعني la plaque d'immatriculation، يعرفوا ولا السيارة assurée ولا non. وفي وقت سابق لو كان ما تكونش عندك هذيك la vignette عندك une amende تاع 35 اورو. كاين واحد ال fichier واسمه ال FAVE، وهو fichier des véhicules assurés. لازم تكون السيارة تاعكم لوحة الترقيم تاعها داخله في هذا ال fichier. لو كان ما تكونش داخله في هذا ال fichier.